صينية لحمة بالبطاطس، وصفة حلوة جدا مش كتير يعرفها. لحمة بتبقى دايبة وطعمها حلو جدا، جربوها هتعجبكم. في طاسة ننزل بشوية زيت وننزل معاهم كمان بمعلقتين سمنة ونسيح الكلام ده كله مع بعض. بعد كده هننزل ببصلتين كبار مفرومين، نفضل نقلب فيهم لحد ما البصل بتاعنا يتكرمل ويبقى معانا بالمنظر ده. اول ما يتكرمل هننزل بفصين توم مفرومين، وبعد كده هننزل باللحمه بتاعتنا. اي قطعيه لحمه انت عايزها جربها مفيش مشكله. افضل قلب لحد ما اللحمه تاخد لون. هننزل بفلفل اسود وسبع بهارات، ونبقى نحط كمان ميه مغليه. لازم تكون ميه مغليه، ونسوي اللحمه بالطريقه اللي احنا الطبيعيه بتاعتنا. لما اللحمه توصل 3/4 سوا احنا بنكون مجهزين بطاطس محمره متقطعه مكعبات زي العكاوي، وننزل كمان بالمكعب مرقه مع البطاطس. نحطها في صينيه في الفرن ونحط عليها فص ثوم، ندخلها الفرن لمده 10 دقائق تطلع معانا بالمنظر ده. جربوها هتعجبكم.